كمان قبل ما نبلش فيها الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة وفرجة ممتعة. يلا نبلش فيها الفيديو. السلام. مية مية يا عمي. لك يقطع عمرك، شو بك؟ شو في؟ تعي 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 خلي منها الخبزات وادعي لي، وكل يوم تعالوا عندي اجيب لكم خبز عشان تعرفوا انه انا عم بعيشكم وعم بطعميكم وعم بشربكم وعم جيب لكم خبز عشان تاكلوا. ايوه. ايه وشو رايك تقلنا كمان انك عم بتشطفنا وبتطعمينا وبتغدينا وبتعشينا وبتفوتنا الحمام كمان؟ ايه شو رايك؟ إيه لا لا عمي ما قصدت هيك، سامحيني، بس بتعرف انه عم بجيب لكم خبزات دلولونا شوي، عاملين لنا اكل دسم، عاملين لنا طبخه محرزه، لكن يا عمي يا الله يسامحك، ايه والله انا اموت من الجوع، مصارين بطني عم بتطقطق عم بتزقزق، عاملين لي اكل والله جوعان. إيه تكرم عيونك يا ابني يا وحيدي، تكرم عيونك، تشكل قاسي انت، الله يعطيك العافية جبت لنا الخبزات، لاني لولاك والله كنا متنا من الجوع، شايف بطارينا عم بتسقسق من الجوع. الله يكتر خيرك لانك عم تطعمينا من خيرك يا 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 قدوة الاولاد انت يا مرضي. الله يسامحك يا عمي، انا قلت عم بطعميكم وهاي، بس بتعرفي انت يعني هو عملنا اكل والله ميت من الجوع، علي الحلال ميت من الجوع، يعني انا ابنك وحيدك وحبيبك ونور عيونك كمان. ايه روحي حطي لي اكل احسن ما هيك عم تحكي، روحي. ايه تكرم عيونك، بس ما راح احط لك اكل تاكل، راح طعميك اليوم صبابي مشوقة، شايفة؟ لك والله بمزح يا ابني، طول بالك اخ، انا ما شفت غليلة منك. وهي سلقاها وراح اروح اجيب لك صبابيط البيت كلياتهم واعمل لك فيهم محشي الصبابيط. بطلت بدي اكل، لا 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 عمي مشان الله مو هيك، بطلت. تاخذ الخبزات من هون تنقلي احسن ما والله بعمل لك محشي صبابيط وبصيح لابوك خليه يطعميك بايده هو، فهمان ولا هقولك؟ بقول لك ان عنكم جيل اخر زمن، تي عليك هالتربايه الوسخة. والله هي شكلتها ما عم تمزح نهائيا. يلا يلا يا ام سلام. انا والله بتعملي صبابيط. بتعملي صبابيط؟ إيه والله ما عملت شيء غلط. بقول ربنا الخبزات احسن شيء، ما نستاهل خبز ولا شيء. راح القلع ان شاء الله الضرب يسب روح برا رجعه. ما بيعرف وقت انا كان عمري 12 سنة اروح على الفرن واجيب الخبزات واجي على البيت، اطلع من الساعة 4 الفجر ما ارجع الساعة 4 المساء وانا عم جيب الخبزات. يقطع عمركم جيل اخر زمن، تي على الخلفة اللي خلفتكم اياها انا الباطي الحرام.